هذه ثلاث صيغ في الكتابة صورتهن واحدة ولكن المعنى مختلفة. الصيغة الأولى جمع المذكر الغائب من الفعل الماضي من باب آل يقول أولا على وزن قال يقول قولا، یعنی من حفظ الاقسام محمود الفاء واجفف الواو. آل يقول أولا معناه رجع يرجو رجوعا، وتصريفه آلو. صيغة الجمع المذكر الغائب آلو یعنی معنی راجعو. وصيغة ثانية من باب ألا يالو على وزن دايدو، یعنی صيغة الواحد المتكلم من باب ألا يالو على وزن دايدو. أعلو أدعو معناه نقص ينقص، كما قال معاذ بن جبل اجتهد برأيي ولا آلو، یعنی ولا أنقص. والصيغة الثالثة جمع المذكر المخاطب من الأمر المعلوم من باب آلا يولي إعلان، یعنی من باب الإفعال. آلیا آلو یعنی ثلاث صيغ في الكتابة صورتهن واحدة ولكن المعنى مختلفة. آل يقول أولا معنى راجع يرجو رجوعا، ألا يالو معنى ناقص ينقص، وهكذا آل يولي إعلان معنى حلف يحلف. الصيغة الأولى من الفعل الماضي جمع المذكر الغائب، والصيغة الثانية صيغة الواحد المتكلم من باب ألا يالو من حفظ اقسام محمود الفاء وناقص الواو. والصيغة الثالثة آليا آلو جمع المذكر المخاطب من الأمر الخاص من باب الإفعال. آلا يولي إعلان آلا أصله آلايا وبعد تعليل آلا. هل فهمتم؟ نعم.